Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم عندنا la troisième partie اللي هي la dernière partie ان شاء الله في l'amortissement اللي غادي نشوفوا فيها examen national. وغادي ناخذوا examen national غير aléatoire، غادي ناخذوا 2015 session normale. C'est bon. غادي نحاولوا نخدموا غير la partie ديال l'amortissement، غنبقاو غاديين هكا عاوتاني الفيديو ديال لي بروفيزيون ايتترا. اول كيستيون عطيني نحسب الكومول d'amortissement au 31/12/2013 ديال موبيلي دو بيرو 1. Donc le formule du cumul d'amortissement ديال MOB 1 ou le cumul d'amortissement en général il y a le VE fois T fois N sur 1200 alors que N a dépassé ou le possible N a dépassé 12 mois. Très bien. MOB 1 a la valeur d'entrée dialo ou 21 600. La date d'entrée le 12/4/2010. Le mode d'amortissement mode constant. L'auto 10%. نحسب le cumul d'amortissement 31/12/2013 ولا نحسبه d'abord. وعطيني observation c'est dès le 15/2/2014. Donc هاد l'observation غنستعملوهاش دابا bien sûr. Le VE هو 21 600. L'auto هو 10% و N من la date d'acquisition حتى ل 31/12/2013 حيت هما طالبين مني 2013 يعني شحال استعملنا الماتيريال من نهار شريتها حتى ل 2013. كيفاش كنديرو؟ حتى شرينا الماتيريال 2010 دونك 10 11 12 13 إنا شهر شريناها في 2010 شريناها في لو موا 4 الماتيريال وقتاش شريناه في لو 4 2010 دونك شحال غنكون استعملته في 2010 غنكون استعملته 9 موا 2011 12 2012 12 2013 12 موا شحال كاين في التوتال ديال الشهور كاين 45 موا غنجي في ان غندير 45 sur 1200 égale à 8100. Question B. Calculer les dotations aux amortissements de l'exercice 2014. D'abord, on va voir les dotations 2014 de les immobilisations. Et là, on a les frais, la valeur d'entrée dialon 48 000, date d'entrée, etc. Et on va voir la dotation des frais, des matériels et outillage ou des mobilier de bureau, les MOB 1 et MOB 2. Donc, on va voir les frais. Question B. Les dotations 2014 غنبدا باول immobilisation عندي هما les frais ce sont des immobilisations en non valeur. شنو هي الفورمول ديال الدوتاسيون VE fois T fois N sur 1200 alors que N ما كديباسيش 12 mois وبالنسبه لي frais ما كنديرش هاد N يعني كنخدم نيشان VE fois T sur 100 شحال كتساوي لي VE ديال لي frais عندي 48 000 fois l'auto عندي 20% sur 100 شحال كتساوي ايكال 9600. غادي نمشي دابا للماتيريال اوتياج. ماتيريال اوتياج ركزوا مزيان في ليكزارسيس ها نتوما شوفوا مزيان. لا فالور دونتري 330 000 درهم. لا دات دونتري بيان سور لو 5/9/2011. مود ديغريسيف لوتو 10%. كومول d'amortissement au 31/12/2013 عطيني 184 470. كويفيسيون 3 راه ما جاوش عطاوني الكومول غير هكا. بيان سور غادي نستعملو علاش؟ إلا رجعتوا للبارتي الأولى اللي كنت كنشرح فيها الكور غادي تلقى في الدوتاسيون ديغريسيف عطيتكم فاش كتكون عندكم دوتاسيون ديغريسيف الفي او كتولي هي لا فينا ديال العام اللي فات. سي بون لا باز دو كالكول د هذا العام هي الفينا ديال العام اللي فات. دونك الفورمول شنو غيكون فيها؟ غتكون فيها لا فينا 2013 حيت انا خدام في 2014 خاصني لا فينا ديال العام اللي فات فوا لوتو روتونو فوا ان sur 1200. Très bien. La VN شنو كتساوي؟ هي ال VE moins le cumul d'amortissement. شحال عندي ال VE تما؟ 330 000 درهم. moins le cumul d'amortissement ديال 2013. 184 470. عاد fois l'auto. شحال عندي la durée ولا l'auto d'amortissement تما؟ 10% fois le coefficient 3 donc 30% fois 12 sur 1200. Très bien. Égale à 43 659. دابا غادي نمشي للموب 1 اي موبيلي دو بيرو كتقسم لجوج عندي موب 1 اي موب 2 كل وحده فيهم غنحسب ليها لا دوتاسيون ديالها في 2014. غنبدا بموب 1 يعني موبيلي دو بيرو 1 شحال في او ديالها في او ولا لا فالور دونتري ولا لا فالور دوريجين هي 21 600. لا دات هي 12/4/2010 يعني شريناها في 2010. المود كونستون لوتو 10% الكومول ما عنديش ديجا حسبناه في الاول عطيني اوبسيرفاسيون قال لك سي دي لو 15/2/2014. تري بيان دونك شحال غادي نكون استعملته في 2014 وانا بعته في لو 2 نكون استعملته 2 موا نكون استعملته جانفي اي فيفريي وبعته دونك شحال من شهر 2.
Très bien. غنشوفوا le VE ديالها شحال VE 21600 le taux 10% و N2 علاش 2 حيتاش بعناها في le mois 2. Très bien. Sur 1200 égale à 360 dirhams. MOB 2 شحال VE ديالها 8400. La date d'entrée le 6/5/2014. Mode constant, le taux 10%. Donc, on a regardé la dotation de 2014 ou on a acheté 2014. Très bien. شحال VE ديالها 8400 le taux 10% و on a acheté le 5/2014. Donc, شحال نكون استعملتها في 2014. غنكون استعملتها من le 5 le 12. Donc, غنكون استعملتها شحال 8 mois. Très bien, égal à 560 dirhams. هذا غيتجمعوا بجوج هي شحال égal à 920 ديال الموبيلي دو بيرو كامل موب 1 et موب 2. غنمشيو لا دوزيام كيستيون. لا دوزيام كيستيون قال لك enregistrer les dotations aux amortissements de l'exercice 2014. دابا غنديرو الجورنال ديال الدوتاسيون. عندي لي فخي كيتعتبروا دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. عندي ماتيريال اوتياج كيتعتبروا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. عندي موبيلي دو بيرو كيتعتبروا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. دونك شحال من ايموبيليزاسيون عندي جوج اون نون فالور اي كوربوريل. بالنسبه للجورنال ديال الدوتاسيون عندي دي او ا دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور علاش حيت عندي لي فخي. عندي دي او ا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل علاش حيت عندي ماتيريال اوتياج وموبيلي دو بيرو بجوجهم كوربوريل. كون كان عندنا بروفي مارك كنا غادي نديرو دي او ا دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. سي بون دونك هنا ما عندناش شي حاجه انكوربوريل. في الكريدي امورتيسمون دي فخي امورتيسمون دو ماتيريال اوتياج و امورتيسمون دو موبيلي دو بيرو. عندي ثلاثه ديال لي زيموبيليزاسيون. تري بيان. هنا كنحط لي دوتاسيون. لي فخي شحال الدوتاسيون ديالها 9600. دونك غادي ندير 9600 في امورتيسمون دي فخي 9600. سي بون. غادي نمشي للماتيريال اوتياج شحال فيها 43659. غنحطها في دوتاسيون هنايا. فوالا. موبيلي دو بيرو شحال عندي 920. غنحطها في امورتيسمون ديال موبيلي دو بيرو 920. هادو بجوجهم كوربوريل غنجمعهم نحطهم في كوربوريل. دونك كوربوريل شنو كيساوي 44876. دابا غادي ندوز للجورنال ديال السيسيون والريغولاريزاسيون دو لا سيسيون اللي هي سورتي. غنرجعوا ليكزارسيس مزيان شوفوا واش كاين شي انفورماسيون ديال السيسيون في الطابلو دي زيموبيليزاسيون. عندي حتى شي انفورماسيون باللي ديال البري دو فونت ولا بري دو سيسيون ولا مود دو بايمون ايتترا ما كايناش. دونك شنو غادي ندير نيشان سورتي الجورنال ديال سورتي اللي بغى الشرح ديالو راه كاين في لا بروميير بارتي. تري بيان. دونك هذا هو الجورنال ديال سورتي في امورتيسمون دو موبيلي دو بيرو اللي تباعت لا فينا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي. وفي الكريدي كندير موبيلي دو بيرو يعني لي موبيليزاسيون اللي تباعت. المونطون اللي كنحط هنايا هو الكومول دامورتيسمون. مي هذا الكومول دامورتيسمون راه من لا دات داكيزيسيون حتى لا دات دو سورتي يعني من نهار شريتها حتى النهار تباعت. لا فينا هي اللي غنحط فيها هنايا لا فينا وهنا كنحط الفي او يعني لا فالور دونطري. فرقوا بزاف ما بين الكومول اللي عطاوني هنايا في الاول مع الكومول ديال السورتي. الكومول اللي تيكون عاطيني هنايا في الكاستيون مثلا عطيتكم نحسبوا الكومول دامورتيسمون 31/12/2013 يعني الكومول في ان غيكون من لا دات داكيزيسيون حتى ل 2013. باغ كونطخ في السورتي كيكون من لا دات داكيزيسيون حتى لا دات دو سورتي. سي بون. ولكن بيان سور الا ما كانش توتالمون امورتي. دابا هذا غنحاول نحسبوا باش نحط المونطون ديالو. الكومول شنو كيساوي في او فوا تي فوا 1 sur 1200 ميغي ديال الماتيريال اللي تباعت. شحال في او ديال الماتيريال اللي تباعت 21600. تري بيان. فوا لو تو عطيني 10% فوا ان من لا دات داكيزيسيون حتى لا دات دو سيسيون. كنت شريت الماتيريال شريته في لو 4 2010. دونك 4 2010 يعني 2010 2011 12 13 14. شحال استعملتها في 2010 وانا شريتها في لو موا 4. دونك غنستعملها 4 و 5 و 6 و 7 و 8 و 9 و 10 و 11 و 12 9 موا. هنا شحال 12 في 12 في 12 2014 بعتها في اين شهر بعتها في لو موا 2. دونك شحال نكون استعملتها 2 موا. دونك هادشي كامل شحال فيه ايكال 47 موا. دونك شنو كيساوي الكومول 21600 اللي هي الفي او فوا لو تو 10% فوا ان 47 موا sur 1200 ايكال 8460. غنحطها في الكومول دامورتيسمون. هنا شنو كندير لا فينا شنو كتساوي لا فينا. لا فينا ايكال الفي او موا الكومول دامورتيسمون. شحال عندي الفي او 21600 شحال عندي الكومول
8460. لا فينا شنو كتساوي؟ الفي او موان الكومول ايكال 13140. وهنا شنو قلنا كنحطوا الفي او؟ شحال في او؟ 21600. دونك هنا غادي نكونوا سالينا البارتي ديال لامورتيسمون. فريمون ساهل، ماشي شي حاجه اللي صعيبه بزاف. شويه ديال البريباراسيون، نزير بزاف لي بريباراسيون، نخدم بزاف ديال لي زيكزارسيس، وان شاء الله كلشي غيكون ساهل. بون كوراج.